لركلة جزاء، ركلة جزاء شرعية وقرار سليم من حكم المباراة أمير نوصيف. هنا اليد لم كانت ممدودة، يد المدافع المالي، وبالتالي ركلة جزاء والفرصة أمام المنتخب الوطني الجزائري لأخذ الأسبقية قبل صافرة نهاية الشوط الأول. بالتأكيد سيكون المنفذ هو رياض محرز في كل ركلات الجزاء، رغم احتجاج المنتخب المالي، يحتج رغم أن اللقطة كانت واضحة، لمسة يد كانت واضحة. احتجاج في الشوط وفي المرحلة الأولى. رياض محرز في مواجهة دياورا حارس مأمو السويدي. يتقدم رياض، فرصة المنتخب الجزائري للهدف الأول. والهدف الأول لمصلحة المنتخب الوطني الجزائري في آخر أنفاسه أو في الوقت بدل الضائع. هنا تهتز مدرجات ملعب ميلود هدفي بوهران فرحة وغبطة بالتأكيد بهذا الهدف، حتى وإن جاء متأخرا في هذا الشوط، ولكنه مفيد من الناحية المعنوية قبل التوجه قلت وقبل نهاية أحداث الشوط الأول. هنا رغم أن الحارس دياورا تابع مسار الكرة، ولكنها استقرت واهتزت بقدم رياض محرز مدونا أول أهداف المباراة. شوف هنا، شوف الفرحة من كرسي البدلاء، وجمال بلماضي فضل أن لا يشاهد، فضل